اللي سويته غلط، بعرف إنه غلط، ما في حدا بيحب يغلط هيك بس لأنه بيحب يغلط. في ناس بهالدنيا بيحرضوا البني آدم المنيح اللي جواتنا إنه يطلع، في ناس بتقتله.